Hébergement, formulaire, titre de congé, attestation de travail, chèque. انا بابا الله يرحمه normalement ما يسمينيش حسين بن ولي، normalement يسميني حسين الفيزا. يا الحسين بكار، واش اسمع، اليوم نهار تاع تبحيره، شوف هي حوايجك ويلا. اصبر عليا دقيقة، نشرب قهوتي ونجي. راني نستنى فيك. ها؟ لا. وش بهذا؟ بغى يموت. شدة. واش جاي يمشي في الطريق؟ وراح تشخشخ البحر على بالك وما تخش. ما نعومش انايا، ما نعومش، نخاف les requins، نخاف les requins، فيه les requins. هذا فيه les requins، هذا فيه les requins، كتمسخر بيا انت. ال requin تاكلك انت عبد النور، راك معظم قاعدتك. يا وي طبطب. يما مع راني ندور. يما الحبيب، قال لك فيه les requins. Normal كي توالو عبد النور. Normal كي توالو. ما ضما ما تسعش، راه غير مش عارف الخو هنا. كوفلور بدوك هكذا وقت هذا مع السخانه هذه، البابيش طايح على راسو، تشوف غير العين الزرقاء ولا وشعر صفر هنايا. هبلت ولا بعقلك؟ راك هبلت، ما دام تجيك la plage هذه. Les coyotes كاع يهجموا عليها، كاع يدوروا عليها، يسمطوا لي العمال. لا هكذا راني مليح، هكذا راني هايل. صح. وعلى بالك قال لك يا عبد النور يبو واحد مبرونزي كاينه منها ياك. Surtout la peau dorée، la peau brésilienne. وهي عبد النور، والله غير الا تحت من الصيف هذا، والله غير تحت غير ديما في البحر نولي كحل. قال لك غير واحد غير ينزل تحكم له مع كاش مدامه فما تخدم الكوار تاعك ضامنهم يا محينك. ب la peau تاعك تخدم كوارتك فما عبدا، ب la peau تخدم كوارتك. هاي ما الحبيب، هاي ما الفيزا، يا الفيزا العزيزة صافي. عبد النور مور البحر هذا كاين فرنسا. Bien sûr كاين فرنسا، بالعومان توصل روح. صافي عبدا، كل واحد بالعومان يطيق يوصل. Bien sûr يطيق يوصل. والله. إيه روح برك. اللي تحت واحد يعطيها بالعومان عبد النور اخو، ما يكتبش عليك، يتكل على ربي ويروح. اصبر اصبر. ياك درت ال dossier نتايا؟ اه درت ال dossier برك، درت دوسيات consul هذاك ما على باليش واش ما كان بيني وبينه، ما نعرف. تروح réglo، يعطوها لك ان شاء الله، تروح réglo. ان شاء الله ان شاء الله. هكذا تهنى، ما تريسكي ما والو. فمك ربي خويا عبد النور، خويا فمك ربي يعطوها ليك. واش جبت لنا الماكله؟ ما جبت لنا الماكله؟ Ah oui جبت طوماطيش مع البصل. بعرتنا عطينا ثلاث شكشوكه في كرش شنو؟ هاوليك هاوليك كيف sachet. في l'Europe دوكا عباك كاع التاويل تاعنا كومونبير قد هكا عبدا 100 دورو، 100 دورو باك، لحم 2005، banane 10 دورو، تفاح 4 دورو. صافي ممنوع تقول راني جيعان فما كول. اسكت اسكت، ما تفكرنيش بالتيكولا تاعهم مخدومة بالحليب واللوز. هذوك التيكولا تاعهم مما كي تشري زعما الماكلة تشري عليها بزاف يمدها لك، هذاك يدير 25000 عندنا هنا. بسم الله، هيا كلوا وليداتي كلوا. يما يا حمد باباك ما زدتش طيبي لي المقارون، يا حمد باباك. سخانه كيما زدت لي مقارون. وعلاش المقارون راك تاكل فيه كل يوم يا اخي؟ راك تاكلوا فيه مرة في السمانه. احمد ربي وشكره يا وليدي، هذه نعمه من عنده، نعمه. مقارون. ايه هذه ما صابوهاش، كاين الناس اللي ما صابوهاش. والدجاجه هذيك ما طيبيهالناش، الشهر في رجلنا رانا غير نطلعوا عليها. الدجاجة اللي راك تهضر عليها هذيك خبيناها السمانه الماجيه، خبيناها للضياف اللي راهم جايين مع اختك. يا طيب انا راني كثر من ضيف، انا واش بيك؟ تضحك زريعه وحده اخي همي يا اخي. وانت الا حبيت تاكل الدجاج يا سي الراجل نوض قلفط على قوايمك وروح حوس على خدمة. شنو الخدمة هي باقية؟ معلوم ما كانش الخدمة، نهار كامل وانت تجري مور الفيزا الفيزا الفيزا، واش حطيتي فيها الجنة؟ ها قل لي، تحب تاكل الدجاج؟ قلت لك نوض تحوس على خدمة خيرك. استغفر الله يا ربي. صافي شي باش تعرفي بلي نحبك خلاص. يما انا بغيت نقول لك حاجة. قول. ما نزعلش. ما نزعلش، قول قول، اهدر اهدر. كنت يعني تعطيني الذهب تاعك هذاك لويز نبيعو، ما تبقايش نبيعو نشري فيزا، راه داير 12 مليون برك، نشري فيزا ونزيد استنايا. والله العظيم غير هذا العام ان شاء الله نروح لفرنسا. نرومبورسي لك بال double والله. وزيد بزيادة هذا العام ان شاء الله تعطيها عمرها ان شاء الله. كاين اللي يزيد لي، كاين اللي يزيد لي، ما تخافيش روحك. يا عمري على وليدي يا عمري، شحال فكرة شابه ودباره هايلة. ما تقوليش برك هي والله كاين. لا لا توصلك، لا توصلك الى نمد ذهبي تلعب به انت كيما تحب. الذهب اللي راك تهضر عليه والصياغه نتاعي نخليها للمازوزي ديالي. إيه يما عليك الصحة، يما عليك الصحة. الصحة يما. شيء وانا ماشي مازوز. انت مازوز انت بالقاصر ما تقدرش تحوس تهدر. راك ترجع الهضرة يا. أغلى تقتل عمرك يا. أغلى. سمع شو ما تجيش ترجع لي الهضرة. خلاص حبسونا داين خلاص. اشنو هذا؟ واشنو كاين؟ خلونا نكملوا ماكلتنا في غرضنا يا ناس. خلونا نكملوا المقارون في غرضنا ماشي ماكلة. هذه ماكلة. قال لك اللي ما يحمدوه هو يشكر، يحمدوه هو يدحر. قعدوا غير المثول. هذا واش قعدتوا؟ اليوم نهار هايل تاع بحر، بصح الله غالب ما عنديش دراهم. شكون دار لك هكذا؟ شكون دار لك التريكوار؟ دقيت مع اللورز. طرف كريساني ونعى لي portable قطع لي كاع وجهي. شوف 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 قطع لي كاع وجهي. حكار رخيص. دورف يحكيك انت وكريساك ودار لك هكذا ونحى لك ال portable. اليوم والله العظيم غير اليوم ما تفراش. فرجني فيه اخويا العزيز، فرجني فيه. شوف يعطيك فيزا. فيزا يلا هرب يلا. واش حبيت؟ ال portable تاع عبد النور وراه. واش داك النيف؟ ها هو ال portable، ولاك راجل روح ديه. بصح واش تكرم فيك؟ دوك نقدر ندير portable يا دونس. راك مع les hommes ماشي مع les hommelets ياك. يلا هاي. زيد شرب بالحوت فرشتني في طرف والله غير 6 شهور تاع الحديد نولي ال bras تاعي قد هاك وال pectoraux قد هاك. حقروني نضل نبدلهم في الكميات وهكذا ما يخافوش ربي. 6 شهور تاع الحديد ندخل عليها غير الميكاماس، ال bras تولي قد هاك و les pectoraux قد هاك، ولا تحتمد كاع ندخلو la débauche البيلج نغرقو. واش هذاك حسين الفيزا ولا غير هو؟ جاتني 2 ملايين ما عندوش. معليش مليون، واش فيها مليون؟ لا معليش 500,000. المهم نقرضو، نروح لهم بلعطو. خلاص سلم على الكونسيلا. ها هي القردة، ها هي الكونسيلا. كيف صوجي عباس حمد الله. ريح نقصر شوية. كيف راك تشوف؟ عييت. راك تبان اسيدي. كنت في الجزائر راك تعرف. كنت في الجزائر. دوسيات بزاف. قتلوني الدوسيات، قتلوني. راك حاط الله يبارك اشي. ايوا لازم كي نروح عند المصاد راك تعرف البول لازم شكون يحطها. لازم. واش القردة؟ كاش ميزات؟ ايه نظل نقول لك نهم الخطرة شحال يا الحسين. جيب ال dossier ما عليك غير 2 ملايين برك، 2 ملايين 20 يوم ما نزيدلكش. اديها حاسب القردة اخوك. خصينا مشى على اليد هذه. شبيك؟ تاع الالمان، تاع الاسبان، تاع الطليان، قادر نجيبها لك الصباح نجيبها لك. درك نعيط له درك. كجع راسك. عندك تاع l'Angleterre 20 مليون غالية ما تقدر لهاش. خدمت 3 سنين في الخوخ ما تصورهمش. اش حبيت نقول لك؟ شتا هو تنساعدك. مليون نجيبها لك. مليون نعم. ما عنديش امسطار. ما كاش فيزا تاع الكريدي. لا غالب. ويعني صح تجيبها. هاي ليك كذبتني ولا؟ consulat، انا هو ال consulat. واش راني نقول لك؟ انا هو ال consulat. علاش راك كنت معاه؟ هو ال consulat. علاش راك كنت معاه؟ او جيبها لك. صافي يا مصطفى نعطيك غير مليون برك. ومن بعد ما نزيدلكش دراهم. ما تزيدليش، لا تزيد لي. لا كيفاش؟ مليون فيزا تمسخر بيا. معلوم كي تعلقها تزيد لي. فما هذا وقلت لي خلاص. لا انت ما فهمتنيش. صافي دير كي تعطيني ال dossier مع المليون ما تزيد لي حتى تعلقها. فاهم كلامك ماشي. وال consul واش ياكل؟ لازم له بيفتاك، لازم له كلش. تعرف. ومن بعد شحال نزيد لك كي تعلقها؟ سهلة. ها اللي تعلق ثم نعلقك انايا. انا عامية. باينة بلي تعلقني. انا عامية. اسمح لي راهي في بال portable نحيت له la sonnette. ما نبغيش تعرف الناس في القهوة يشوفوني بزاف، ما نحبش. دقيقة برك. هذا ما يكون غير الخنزير. راه إيه كيما قلت لك يا عمر اخويا، علاه دير لي هكذا؟ علاه راني في حدره يا في حدره، راه في حدره. هاو جاك ال passeport لا غير الكاشة تاعكم، هاوليك ها هذيك تاع جارك كيف كيف، تاع جارك كيف كيف، عم كاع شبيك عندك راني لا معاك انا ولا. المشكل تاع الحاجة تاعكم ال passeport تاعها ميت، هذاك اللي بقى لنا المشكل. طرمواني نجيبهم بك يجي نجيبهم معايا. يا راك شوف كيفاه، سبحان الله سيدي، يا راك تعرف بلا ما نقول لك. حتى الحجة وما طلقهاش. معليش كيف كيف مع اختو. صاي دفعت كلش انايا، يكرو في ثلاثة يروحوا فاميليا direct. وعلاه وانا علاه نكري لهم ثاني ولا؟ لا لا لا، لا ما كاش مشكل، دراهمكم راه عند ال consul، عطيتهم له كاع comptant. قلت ما والو انا يا مولا خير يا رجال، لو كان هكا كان شيت ميغا شيت يدي شيت كلش خلاص. ها صح OK، ها دافتوني خو الدار ثاني، يعطيكم كثر خيركم، لا كثر خيركم صح. خلاص خلوني اسمع من بعد عاود لي صح. هاي هبلونا déjà كاين فيه هبلوني يا الحسين، هبلوني كل دقيقة sonner portable كل دقيقة. راك طايق يا القرد اخويا، والله راك طايق. شوف يا الحسين، وجد لي المليون مع ال dossier وانا نخدم خدمتي، ما تكسرش كاع راسك هكذا، خليك وحدك. ان شاء الله. انت تبغي تقعد مع الشجرة. ان شاء الله. يا نهاري طرد قول على ظهرك يا. تظلوا تعسوا فينا. تيدي نجيبها تيدي، ايه تيدي تعس على روحك. تيدي. تاع العاصمة اخويا حسين، انا باغي نروح العاصمة غدا ان شاء الله. ماشي محال هذا مكتوبي. شحال شباب هاد ال jeune، باين باللي عاقل وليد فاميليا وخدام. والله يا لو كان يصحني ما نزيد نطلب والو في الدنيا، بصح ما يكونش عنده rendez-vous مع واحد اخرى ولا لا لا ما عندوش. انا ماني خسره والو، نريح شوية ونابح. واش بيها؟ منين جات وهي تخزر فيها؟ وقيلا حكمت لك يا الحسين. mais بصح poupée كي هذه تخزر فيا انا، على نخدمها نروحي انا. واحد جا من البلاد يحوس نزيد مشكل لعمري، وزيد بزيادة المدامات نتاع دوك يا محاينك يعرفوا غير زواج. سخانة اليوم. ها؟ سخانة اليوم. سخانة. سخانة. قرام. ان شاء الله برك الحال يتبدل غدوة، يكون شوية برد. ان شاء الله، ان شاء الله. normalement على حسب ما قالوا normalement الشهر هذا يروح كاع سخانة. والله ان شاء الله. انت ماشي من الجزائر نتايا. كيفاش على بالك؟ تهدر بالكا. هذا ما كان. هاي سيدي دوك نحو النقطة هذيك سيدي وني نهضر بالكا. هذا ما كان. انت هايل نتايا. مليحة العاصمة، نهار مليحة. حتى انت مليحة. فاصل الجزائريين كاع ملاح، وانت خير منهم. اسمك؟ حسين. واش تقول لك نروحو نشربو لهنا؟ نعرف مضرب شوية لهنا، نروحو نشربو عفايس باردين ونولي. وين؟ لا يا برد. واش salon de thé؟ نروحو ماشي مشكل. نروحو ماشي مشكل. ايوا. بصح ما قلتيليش اسمك؟ رشيدة. رشيدة. انت قاعد ما قلتيش واش تخدم؟ انا ديواني. مليحة. هو ديواني. خدمة مليحة. oui. وانت واش تخدمي؟ حفافة. الله يبارك حفافة. الله يبارك حفافة. هم يصوروا فيها العراس قواوا. لا غير والو، ال crédit oui قوا. و tu sais وعلى بالك شي في بلادنا غالي بزاف. صح. الدنيا هادي زوج شغل وحده كتخدم مع واحد يخدموا بين زوج شهريات. voilà زوج شهريات في الدار يا famille شغل خير هكذاك المعيشة bien. هذه مصيبة، انا قلتها تعرف ما تزيد مشكل لعمرك. واقيلا حسبتني ديواني تاع الصح. الواحد عنده 10,000 في الجيب قسمه يولي للبلاد، وهي راه دايتني ال salon de thé. لازم نصيب حل عمري، لازم نصيب حل عمري. واسمك رشيدة؟ على بالك بلي ال portefeuille تاعي sûrement ما جبتوش معايا. شوفي نروح la voiture تاعي، الطوموبيل تاعي. عندك طوموبيل؟ مليح. Clio دبزه. مليح. شوفي نروح نجيب ال portefeuille تاعي. ياك وين نصيبك au juste؟ شوف كاين salon de thé هنايا les environs هابطة. sinon نقول لك احنا voilà c'est mieux. Voilà c'est mieux parce que انا ما نعرفش البلاصة مليح. يعطيك الصحة. خلاص دوك s'il faut خرجي لي برا ياك، الا ما نخرج ولا نعيط. صح. على بالي بلي ما يوليش. الله يجعل تسمح لنا برك. وهكذا كي نقول لهم نروحوا l'Europe يقول لك وعلاه. واش يا مصطفى؟ واش راك تاكل؟ كتوقة. وقت تدخل l'école؟ نعم. روح تلعب مصطفى. روح. روح. يا ربي العز. واش بيك الهون؟ ملي جيت من Alger وانت ساكت. اسكت برك يا عبد النور، اسكت برك. يا واليوم عميتها. خير ان شاء الله. واش ما راني نحس بالرخص، انا رخيص، الله غير رخيص. شكيتك راك ça va pas. يا وتعرفت على واحد المدامة في Alger اليوم يا عبد النور، poupée، والله العظيم غير poupée. هكذا. ومن بعد؟ عرضتني salon de thé، قالت لي روحوا نشربوا حوايج باردين. ومن بعد انا عندي غير 10,000 في الجيب، قسم نركب في ال car. وك تعرفت على salons de thé تاعنا هذو sans pitié، يشوفك مع مدامة كاس تاع لاتاي تاع 1000 راك يحسبوا لك ب 15,000. ومن بعد كمل. ومن بعد واش بدا كذبت عليها، قلت لها روح لهنا للطوموبيل تاعي كليو دبزه، نروح نجيب ال portefeuille فيه دراهم. ومن بعد هربت. يا واحد الهرابه. ماشي يا الرابع، بدا دير روحك في بلاصتي يا خو، دير روحك في بلاصتي. واش دير؟ هيا واش دير؟ كنت ديتها تشرب قهوة والله غير الله يسمح. يا كاش. صح. Bon، وديت les contacts تاعها، l'email، numéro téléphone، l'adresse؟ خلت لي numéro téléphone تاعها. يا عيط لها، واش راك تستنى؟ لا راه عندي، بصح خفت تعكسني. واش ما نطيقش قابلها يا معاك تبهديله. لا شوف، روح تليفوني لها وقولها la vérité. ايه بصراحة راح Normal. ايه، وعلى بالي بلي كي عطات لك numéro téléphone، sûr et certain على بالي بلي عجبتها. كيفاش على بالي؟ عندي l'expérience مع المدامات. ايه. روحوا. نروحوا bien sûr، روح يلا. الو الو، شكون؟ ما تهضروش دوك نكوبيه. الو، انا حنكوبيه. الو الو، استني استني، ما تقطعش ما تقطعش. حسين فيزا. حسين فيزا؟ ما عرفش شكون حسين. حسين ديواني. حسين ديواني، خلاص خلاص، هذاك اللي نسى ال portefeuille تاعو في الكروسه. اسمحي لي والله العظيم ما عرفت كيفاش نفهمك. شوفي، هذاك النهار ما عنديش، ما كانوش عندي دراهم، فهمتي كيفاش؟ C'est pour ça اللي درت، فهمتي كيفاش؟ حسين، حبيت نقول لك معليش لو كان تجي غدوه ليا لهنا للجزائر، معليش كلش عليا، ما نخلص كلش، اروح برك نتلاقاو. غدوه؟ D'accord، غدوه نجي، ماشي مشكل لا. شوف، نديرو عفسه على حسين، غدوه على 10 نتلاقاو، OK؟ في رياض الفتح، تعرف رياض الفتح؟ خلاص ما فيهاش مشكل. في رياض الفتح 10 ان شاء الله، ان شاء الله يعطيك الصحة. D'accord، غدوه ان شاء الله على 10 في رياض الفتح. هيا bye bye يا رشيد. Bien، قلت لك ça va، شفت، تعرف عندي l'expérience مع المدامات. يا عندك l'expérience مع المدامات؟ ايه عندي. عندك l'expérience. لاباس الحمد لله، ما راكم لا شوية. درك ال dossier، بغيت passer لي درك ال dossier، قلت لك درك ال dossier، ما تبتش ال dossier كاع قدام الناس، الاوراق كاع ما تبتش. واش حبيت تباسيني انت ولا غير شفتك مريض انت؟ عقل خطر اخرى ما تبدليش ال dossier في الطريق. الناس قاعد تتفرج فيا. عماك انت الفيزا هذه نجيبها n'importe qui نجيبها له على بالي أنا. اسمع مليح، ما على بالي. عندي قدر كبير عند ال consulat. اه oui، تعرف هاو ال dossier غنطرحه دراهم ما تجبدهمش هكذاك. دراهم ما تحسبهمش. وجهك خير، وجهك خير، خلي الدراهم محسوبين. وين راه المشكل؟ تهلا هم على بعث ال commissariat، بعث القرقوش، بعث الكرموس. تهلاني بحال حرب، بغيت نروح l'Europe، فرنسا. تهلا برك يا خويا، تهلا. كون كاين. تهلا. ما تكسرش راسك. شراك توزن؟ 40 كيلو. شوف، نهار اللي نجيب لك الفيزا على 20 يوم إيه. وتنزل في باري تولي توزن قنطار. قنطار؟ اي معلوم، قنطار. الله يبارك. لا غير شغل أخيراً راك مال. غير شغل راك تاكل في النيفيا. هكذا؟ انا اميح نردك هايل. الله يرحم بابك. اني محرحر، كلاتني كوكره هنايا، بغيت نروح، لازم نروح باذن الله. تروح آه. خلاص صحيح. لا هي تروح. ان شاء الله. consulat ولا نسيت؟ على بالي. شوف، آه. انا الفيزا نجيبها لك آه. ومن على 20 يوم الفيزا تكون عندك و passeport يكون في داركم. آه. شتا هو؟ ما تقلقنيش، راك تعرف ما تجيش لعندي للدار، ما تعيطليش في ال village، ما تحوش عليا، انا اللي نحوس عليك، فهمتني؟ آه. وما تهدر حتى الواحد. آه. اسكت، ستر ما يستر الله. آه، oui. ما تسمعش الناس باش تروح. آه، صح. هكذا خلاص الهضره. خلاص الهضره. الفم المزموم ما تدخلوا ذبانه. تهلنا، الله يرحم بابك. هكذا. كونك مهم. تهلنا. خلاص ما كاش مشكل. هاي صح. روح. على روح. خير. روح. صح. روح روح، بدل الطريق، روح من جالي من هنا، روح. بغى الفيزا، ياك الفيزا. ماشي تروح l'Europe، تروح لقندهار. الحمد لله، وقيلا بطيت عليك. لا لا والو، كنت نشوف شويه برك، عجبني الحال. اه. راح حطها. راك حاطه اليوم. اه واش خدام انا حاطه، ما عرفونيش برك. ما كاش. والله. هيا انا راح. هكذا اه صح، d'accord، ça va. واش تحكي؟ راهي كاع حكايات. اسمعي، كيما قلت لك التليفون. ما تجبدليش الهضره تاع التليفون، هضرناها البارح اللي فاتنا. دوكا قول لي واش دير تاع الصح في حياتك، واش تخدم؟ صح والو، والله ما ندير والو، نعرف غير نجري غير مول الفيزا، هذا ما كان. mais les jeunes تاع دوكا من نهار نعرفكم تجريو غير مول الفيزا، هذا ما كان، الفيزا الفيزا، وحنا نجريو موراكم. او على باليش. ايه، parce que نتوما ما تحسوش واش نحسو. mais les jeunes تاع دوكا من نهار نعرفكم تجريو غير مول الفيزا، هذا ما كان، الفيزا الفيزا، وحنا نجريو موراكم. او على باليش. ايه، parce que نتوما ما تحسوش واش نحسو حنايا، نتوما وحنا ماشي كيف كيف، ماكمش عايشين كيما حنا رانا عايشين. ديتوها غير الفيزا الفيزا، بلادم طفله كي تلحق un certain âge تحب تتزوج، تتقلق باش تتزوج. صح، تخافوا تولوا بيرات. راك فهمت. يا ورانا كاع في مع وحده، يعني رانا كاع بايرين، كي المرا كي الراجل، ما كاين حتى avenir في البلاد هذه، ni دار ni خدمه ni تاويل ni والو. صباح زواج من المحال، يعني ولا الحب ممنوع. عندك سنت رشيد هكذا ماشي مزوج. 30 سنة، 30 سنة وانا نرقد وحدي. هذه معيشة هذه. صح، يعني عندك الحق، الحب في بلادنا ولا ممنوع. يعني انتم رجال تقدروا تعملوا واش تحبوا، تختاروا الطفلة اللي تحبوها، ماشي كيما حنايا. حنا بنات رانا في حبس كبير. mais واش تحب، هذه هي الدنيا. mais بصح كاين تليبيرا وحنا تليبيرا وانتوما. شوف يا رشيدة، انت طفله شابه بزاف والف شاب يتمناك، وهذا ماشي طبل عيطه. وصح صح والله العظيم كان النظرة الاولى اللي شفتك فيها والله العظيم راه عجبتيني تاع الصح. لو كان جاو عندي les moyens والله العظيم والله غير دوك ندير لك العرس. mais الله غالب، والله غير قهوة ما عنديش باش نشريها. تعرفي يا رشيده الشرف تاع الرجل وشنو هو؟ هي الخدمة. و normalement فهمتي واش بغيت نقول لك. تعجبني الصراحة فيك، وهذا وش يخص les jeunes تاع دوك. ما نكذبش عليك ماما، انا نقول لك la vérité، عجبتني بزاف وكنت حابة نبني حياتي مع واحد كيما نتايا. mais كيما يقول المثل، تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. قتلتيني يا رشيده، والله قتلتيني. شوف يا رشيده، انا نروح خفت ال car تاع برج منايل تفوتني، و parce que الا فاتني نعشي نبات في la gare. واش بقى لي نقول لك؟ واش تحب نقول لك؟ المهم دير في بالك بلي نهار تاع اليوم ما ننساهش حسين، وما نقدرش نشدك. واش تحب نقول لك؟ حاجة برك رشيده، والله العظيم ما ننساك، والله العظيم. يا احلى رشيده عرفتها في الكون. حسين، حسين بيزا، تهلا في روحك. يما يما. نعم. وراكي وراكي. هاني هنا، وين تسيبني غير في الكوزينة يا وليدي؟ ماما واش راكي ماما؟ لا باس، يعيشك حنوني. عندي هضره معاك. غير الخير ان شاء خير الله. ان شاء الله، خير ان شاء الله. ماشي كسرة تاع الكوزينة. روح دوك نجي، روح. ما تبقايش ها؟ خير ان شاء الله وليدي. نوا خير خير. بغيت نتزوج. تتزوج مع الفيزا؟ سخريش والله غير sérieux، والله غير sérieux. كيفاش معاول تتزوج؟ هذه فكرة جديدة هذه، هذا عمري ما سمعت بها غير اليوم. واش من فكرة هي؟ واش من فكرة هذه؟ فكرة وانا قلت لك روحوا سرقوا البقر. نتزوج على سنة الله ورسوله. ومعانا شكون هذا الطفلة اللي حاب تتزوج بها؟ دوك بغيتي دوك تدخلي في ال sérieux. تزيري يا يما كيما انتي والله العاصمة. الله يا سعدك. شوف نروح نخطب لوليدي وين تحب، زيرية ولا منين كان أصنع، معليش راني هنا. على بالي بلي ما تخلينيش. بصح بشرط الاولاني. لازم تصيب خدمة باش تشري la parure وتدفع الصداق وتشري la chambre à coucher وتشري للعرس للحشا زوج كباش. زوج كباش ما يكفوش، لازم ربعة، خاطر حنا فاميليا كبيرة راك عارف. كي توجد هذا الشيء كامل يا العزيز نروح نخطب لوليدي على راسي وعينيا. ها واش تقول؟ صافي زوج ما يكفوش. تماش تاع كباش لازم ربعة. معلوم ما يكفوش، زوج يكفو. ناكلو احنا ناكلو. ياكلو الفاميليا تاعنا. دوكا يرحم باباك نقول لك يا يما ما تحبسوناش طبيعة تاعكم هذو، ما تحبسوناش طبيعة تاعكم. ربعة كباش شنو راح ندير festival؟ الجناس الجناس يا يما تفهموا حاجة. الجناس قرعة كازوز حبة من فاي داروا تاويل. تبهدل. شنو تبهديلة انتو تبهديلة راهي عندكم واش بك؟ 60 مليون راه معنا ولا شحال من على حسب الهضرة تاعك انت. شنو زواج هذا تاع ربعة كباش ويجوا يلاحوا الشرع مليون؟ يبغى ياكل ياكل في دارو. بطلت. c'est bon هكذا ما نتزوجش. خلاص بعد باير. يا تفلن على الشيطان، هاد العادات ماشينا اللي جبتهم، ماشينا اللي بدعتهم. لا انت كل يوم تخرج لي فكرة، ساعة فيزا، ساعة حاب نتزوج، قرفت على كمايمك، خدم ودير واش تحب من بعد. حسب الهضرة تاعك هذه تاع هذه تاع زواج تاع ربعة كباش وفاميليا تاكل. لازم نخدم ليل ونهار، نولي اكثر من directeur. ما نتزوجش هي، والله راني هادي، راني متشخشخ انا، ما نتزوجش خويا متشخ. تزوج. حيرتني يا وليدي، والله لا حيرتني، حيرتني. اشرب شوية مليح هذا فيه l'énergie. ودين لساني. اشرب اشرب عباك هذا فيه l'énergie هذاك. اشرب راك يدك تشرب. ها اشرب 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 باش تجيب روحك. voilà صحتك bien. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. يما جنابي. واش بيك مصطفى؟ واش كاين؟ واش كاين القردة؟ واش بيك؟ واش صرالك؟ وانا على بالي واش صرا، ماشي حتى تخدعت. ضربني باليد تاع الفاس على 9 ملايين بغا يقتلني ياك. يما شكون هو هذا؟ شكون هو؟ الله عليك وليد عمو بزلي في بدماغو للعين direct قتلني. شكون ولد عمو؟ شكون هذا؟ ما فهمتش. راني مكسر كاع، تقول لي ما فهمتش. راني مكسر، راني مدقدق دقدقوني. يما ويلك ويلك شكون؟ لك حال وليد عمو الخشين هذاك. يما بصح واش داك مصطفى؟ واش داك الشيء هذا؟ كنت لاباس بيه، كنت مليح. الصوماج والكرش والفت الكبده dindon pistache كلش نبغي كلش الماكلة. الصوارد ملاح، الصوارد ملاح الزهر اللي واعر. صح يا مصطفى، رد لهم دراهمهم وتتهنى. تهبلت انت، تخرجك العقل. دراهمهم راحوا في الموريتي، راحوا. ربك انا درت بهم projet ولا تحت وزين، كليتهم كامل. واش داك اخويا؟ الفيزات، l'ambassade، الطليان، الاسبان، خليت حتى بلاد نتايا. هذا الحسين. والله غير تعمل خير ومزية. سي يحكمهم لي برك، هذا ما كان. الحالة راهي صعبت بزاف الحسين اخويا، راك تشوف 16 مليون هذاك لو كان يلقى يقتلني البوشي. وخليه مول الربعة العربون هذاك دايما مورايا، راه داير لي l'embuscade، هو اللي ضربني بالعصا. ودوك الحل تاعها كيفاش؟ وكيفاش ترجع لهم دراهمهم وكيفاش؟ السيد تا يحكمهم برك، هذا ما كان. غادي. قسم نهرب نروح للصحراء. يا كي تبيع الكلية تاعك ما ترجع لهمش دراهم، هما 150 مليون راهم هنا. انت غيرهم راهم. انت شكون قال لك رد لهم دراهم؟ انا نهرب برك، نهرب نروح لتندوف ولا خاطيني يا سيدي. المهم ما نبانش. يقتلوني الحسين اخويا، يقتلوني. انا ما ندخلش روحي الا ترجع لهم دراهمهم، اللهم بارك. نعيط لهم، تلاقى بهم، ديهم عند ال notaire، دير لهم كوارط ولا حاجة اخرى ما تحصلنيش. انا خاطيني المشاكل، الواحد راه لا ما تكمليش القرد اخويا. مالا اذا مصطفى الحمد لله كي راك مليح، والله يجيب شفا. وش نقول لك، اللي كانت حاجة يقولها ماشي مشكل، رانا هنا. شوفهم بالحوم، نقول لهم حالته راهي حاله، واش يزيدوا لي؟ ها واش يزيدوا لي؟ ما نغيظهمش الحسين، لا غالب دراهم يطمعوا بنادم. قول لهم يرجعوا، صبرهم الحسين اخويا، صبرهم. ان شاء الله ان شاء الله. عبد النور جارك هذا قول له، قول له ما كاش مشكل. قول له واحد يضرب لي عبد النور، يضرب لي كله، يضرب لي يعفسني كاع فوق كل شيء. قول له عبد النور. يا اخي بقاو على خير. لا وربي يجيب لك شفاء ان شاء الله. ان شاء الله عبد النور اخويا، ان شاء الله. وربي ان شاء الله يلقى، ان شاء الله، ان شاء الله تلقى. تهلاو برك، تهلاو. الله يجيب شفاء القردة. تهلاو. قال خير، قال خير. لا ما تهلاو، ما تنساوش راني في الموت، راني في الموت، ندمت. هاي كي بداو عجبني التسويس، راني نخلص. اسمع حبيت نقول لك حاجة، خوك دام راه في السبيطار. علاه؟ وليد عمر تقلاله بالو لي كاشي. وقت هذه؟ قبيلة. وراك رايح دوك؟ من ديك السبيطار. وصلني السبيطار الله يشتيك. ما بي والو، c'est pas méchant. دير له perfusion تاع Spasfon وخليه يريح واحد un quart d'heure، وخليه يريح plusieurs jours، خليه le temps باش ي se repose وخلاص. هذا ما يتقلقش. السلام عليكم محمد. انا خويا الطبيب. ما تقلقش، ما تقلقش، راه مليح، راه عادي. ريح ريح ريح، ما تقلقش، راه bien. Bon كمل له la perfusion واش ن contrôler برك la tension تاعو. D'accord docteur. ما تقلقش، راه bien، راه مليح، ما تقلقش، ما بي والو، c'est rien du tout، ما تقلقش. وتفهم الطبيب كيفاش؟ هكا هو خويا هذا grave اللي cachet هذو يشرب grave. ما تقلقش روحك، ما بيه والو خوك، خوك ما بيه والو، شرب كاشيات هذو على واحد ساعتين يتنحاو السطر، ما تقلقوش كاع روحتكم، راه bien. شوف نعطيك واحد les gouttes يشربهم من قبل الماكلة يديرونو، هذا ما كان. شحال خوك déjà واسمو؟ C'est pas méchant طبيب، c'est pas méchant. C'est pas méchant، ما تقلقش روحتكم كاع اللي نقول لك. جمال. جمال كيفاه؟ بن والي. بن والي، شحال في عمره؟ 17. 17، الله يبارك. شوف انا نعطي له واحد les gouttes يشربهم، نعطيهم قبل الماكلة ويتنحى السطر هذا، على واحد ساعة ولا ساعتين يتنحى، ما تقلقوش روحتكم، d'accord؟ صح. واش كاين يا جبل؟ واش بيك؟ واش صرا؟ واش بيك خوك؟ ما بيه والو. اش بيه والو؟ كان في السبيطار طبيب قال لي ما بيه والو، والله ما كاين حاجة. هذا في السبيطار. يبقى دوك نفهمك، ما كاين والو سيدي، سبحان الله. دوك ندير رود ونفهمك مليح. فهمني يا طفل، واش بيه؟ فهمني. ما تحيطيش الجيران راهم يسمعوا فينا يما. واش بيه راه مصروع؟ علاش راه دايخ؟ علاه فهمني. يما ما تعيطيش. ها راه مليح، راه مليح، ça va. احلف لي ما والله ما كاينه حاجة، والله العظيم ما كاينه حاجة. الطبيب هضر معايا قال لي والله ما بيه والو. روحي يما. يما شتي الناس كاع تسمع فينا. ça يا وليدي؟ كيفاش؟ احكي لي. وليدك جمال عطاو له les cachets تاع المهابل. cachet تاع المهابل؟ ايه. انا وليدي عمره ما شرب كاشيات كيما هذا. وين صاب؟ وشكون اللي عطاهم له؟ عطاهم له وليد عمر شخلاله اللي بيع الزطله. شكون هذا عمر بلا مكلا جدو؟ انا وليدي ما يعرفش ناس كيما هذا. bon ولا راك تقلقي في روحك، شوفي كيما اعطي له الدواء هذاك وليد عمر شخلاله انا نسكلف به، ما تقلقيش على روحك. شوف يا وليدي، روح معاه غير بالسياسة، ما تقلق روحك ما حتى حاجة. يولي ثاني كاش ما يعطيك ضربه تفرها فيك. اي ما نهضر معاه بالعقل، غير ما تقلقيش روحك، تكونك هانيه. bye bye ماما. ما تقلقيش روحك. خدعتني ولد الحرام، بصح تخلصها غالية. تحشمش طفل تاع 16 سنة تبيع له في les cachets. بصح ال problème ما راش فيكم انتم، problème في les pharmaciens. المراض ما راهمش يمدوا لهم les cachets، ولا اللي بعقلهم راهم يمدوا لهم في les cachets. تحصل معايا. هكذا باش مرة أخرى ما تزيدش تضر خويا واحد الكلب. تاع ال consulat بلا ما نفتح، والله غير على بالي بلي négatif. جماعين يا وليدي. ما قبلوليش، ها؟ ما قبلوليش الفيزا هذيك ولا الحرام. لو كان تروح تحوس على خدمة ماشي خير يا وليدي. والهضره والله العظيم الرايح يودري بالعومه. الله يسهل. ما كان عندي فلوس خالد. والله غير رايح، والله غير رايح رايح. وانا قلت لك يا وليدي الله يسهل، الله يسهل. اللهم امين. ما نولاش. ورا يمات فرنسا هذه وين راحت؟ ورا يمات فرنسا. يما هذيك عم بالها راني نتمسخر. قلت لك نروح ان شاء الله برك نوصل على خير. الناس يا خويا ردا في الفيزا و12 مليون و la demande حاجة سهلة، chambre وانت راك في باري ان شاء الله. ان شاء الله نوصل برك على خير يا ربي وتكال عليك. ديال الحوزين خايف لي روكا يا خو علي روكا خليتهم برا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي كي وصلت لمارسيل. Salut! Salut, monsieur! Eh oh! Eh oh! Oh, le soleil! Comme l'Algérie! Il est bien comme ça! Oh, monsieur, vraiment, il est très très bien! Mais monsieur, j'ai dit, je vais revenir ici, je vais revenir! Parce que là-bas, c'est pas la peine de dire. Oh, et les liens, le poisson, il y a... Monsieur, où je trouve la ville de Marseille? Mouvement et tout ça. بسم الله الرحمن الرحيم يا اخي قمطاي ولا اللي طاح عليا قمطاي ولا راه في مرساي يا وراك في الدلس ماشي في مرساي راه في مرساي يا اخي. واش سي محمد صافي راني في دلس صح تكون مرساي يا مرساي. الحسين من بعد كل محاولات الفاشلة باه يقطع لفرنسا قرر يريح في الجزائر وعاود ربط علاقته العاطفية مع رشيدة وتزوج بها. من بعد صاب خدمة في مطار الجزائر العاصمة واصبح عايش معها سعيد. ما يمات الحسين ما راحتش العمرة بل ضربت فيها حجة بلا المساعدة تاع وليدها الحسين، والسبب في ذلك هو لأن الدينار الجزائري أصبح عملة صعبة ولهذا يسهلها باش تروح للحج. أما سي عبد النور صاب خدمة شركة أجنبية جات استثمرت في الجزائر وأصبح مسؤول هام في هذيك الشركة. أما القردة ليسكرو الملقب بالكونسيل من بعد ما فوت فترة صغيرة في السجن صاب خدمة في تيارت في مصنع السيارات فيات وعاود رجع دراهم الناس.